السلام عليكم، معكم أحمد خليفة من البحرين، وهاي مشروع السيارة اللي هي مثل ما شايفين هني. المشاكل إن شاء الله بنبتدي نشتغل فيها من هني اللي هو الفندق الخلفي، ونراويكم النتيجة إن شاء الله النهائية. طبعا غالبية المشاكل ما بتبين قبل ما نشيل الصفر، وهاي بعد ما ابتدينا بتشوف بتلاحظ كل ما نشيل يبين لك المشاكل والصدى اللي داخل مغشوش، كميتها جدا كبيرة. فابتدينا نستخدم اللي هو الاستلين عشان ننظف المكان مضبوط ونشيل الصبغ من جذوره يعني. تمام، وهني نكمل عملية تنظيف حاليا. وابتدينا بتشكيل الحديد. طبعا استخدمنا شيت اللي هو الحديد عشان نشكل بدل القطع الموجودة الخربانة التالفة، وشكلناها بشكل الحمد لله جيد. قبل ما نقص عشان نتأكد من القياسات تكون صحيحة تمام التمام. اوكي، هذه القطعة كاملة وابتدينا بعدين القطعة اللي بعدها اللي تكون أكبر. هذه فيها شوي شغل، أخذت مني وقت وجهد. مثل ما تشوفون ما عندنا ديفايس إلا هو حق البين بالمنطق، فاخترنا شيء بسيط عشان. وكمل طبعا بالمطرقة مالت شو اسمه الدنتينج لما كمل الشكل مالها. طبعا مختصين في المواضيع يدرون ان بدون الاغراف وبدون البندنج وبدون الماشينري يكون الموضوع متعب جدا جدا وصعوبة جدا في اللي هو البند اللي هو حق الشيت بشكل مرتب ونظيف. بس الحمد لله النتيجة كانت اوكي بالاغراض المبدئية. واستمر الموضوع وياي اللي هو حق الدايمنشن وهاي والموديفيكيشن اللي سويته حق السيارة. حاول قد ما اقدر اني اسوي الطريقة قد الاصلي بالضبط. وهني بالضبط نفس ما انتم شايفين مكان المشكلة في مخزن القص، فنبتدي نشيلها. وهذا شلناها اوريدي، وتشوف القطع شلون شكلها. شلناها وعدلنا مكانها وقاعدين جاري التعديل. وهني نفس الكلام بعد التنظيف بينت المشاكل أكثرية مشاكل القص والتلف كامل، فبنبدل غالبية القطع نفس ما تشوفون من قبل. احنا سوينا القطعة إليها كامل، فالحين بنبتدي نقص المكان عشان نبتدي نركب القطع. وهذا أول قطعة اللي هو طبعا فيها كبر وفيها أصغر، وهذه القطعة الثانية جهزت بعد. تأكدنا من القياس، تأكدنا من كل شيء قبل ما نركبها، الشكل بيكون مهالم أو لا. وبعدين اللي هو القطعة اللي بعدها عشت وياك برو اختلف وضع شيكناهم وتأكدنا منهم وبنبتدي نركبهم. الله حب قلبه ونساك وقمت من وجعة هواك مختنق لكن وراك تنفس. وهني قصينا القطعة وهذه قصيناها بعد قصيناها كامل، فبنبتدي الحين نعدل من داخل وبعدين نحط القطعة اللي داخل اللي هو القطعة الخربانة. الحين بعد تعديلها هني تشوفوا قاعد ننظم مرة ثانية عشان وقمت من وقعة هواك وهذه الحلقة بطلناها بنبتدي التنظيف. وهذه الحلقة الثانية تنظف الفرقة بنرممها وبعدين بنقفل. ضحكة من بعد البيت شايلينها من هنا بعد ما أصرف حكي ابتدينا اللحام، وهاي عشان نثبت القطعة وكملنا اللحام مالها.
لين ما خلصنا تقريبا الشكل النهائي. وبعدين ضربنا مادة الزنك عشان يحافظ عليه إلين ما يجي وقت الصباغة، وهاي النتيجة النهائية. أتوقع إن شاء الله تكون مرضية. ولو أنت تستحق تعيش كل عمرك قلق وابقى ضحك. وهاي هني بعض اللحظات أول ما اشتغلنا اللي هو المكان قبل ما نفتحه وبعد ما فتحناه، بعد ما ضيع وقت والمشاكل عليه، وبعد ما قفلنا عيوب الدنيا كلها وهاي في الآخر عبرت نهر الجرح وطاب من كسر الجنح، وبعد تحلم بيك أهتم وقلبي ينضف